خلص من اليوم رح ابلش بشكل منتظم. يعني مثل كل مرة بتروح اسبوع 10 ايام وبترجع توقف وما بتروح. لا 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 لا، هاي المرة غير، هاي البداية الأخيرة، وبعدها رح أستمر بشكل منتظم إن شاء الله. المهم تستمر بدون توقف، هذا هو أهم شيء أكيد، وهذا رح يكون التغيير الأخير. على كل حال رح يعدوا هدول 10 أيام وبكرة بنشوف. إذا كنت مثل معظم الناس فهناك فجوة بين الشخص اللي أنت عليه هلأ والشخص اللي بدك تكونه أو بتحلم أنك تصير عليه. دايما تفكيرك وباعتقادك أنه في بعض الأشياء الصغيرة اللي لازم تعملها، وأشياء كبيرة لازم أو واجب عليك تحقيقها، مثل ممارسة الرياضة بشكل منتظم، وتناولك للطعام الصحي، وانك تتعلم لغة جديدة، والسعي وراء اهدافك اللي انت مخطط لها. وبدك تنظم الوقت بحيث انك تقرأ الكتب كل يوم بشكل منتظم. تعمل هذا الشيء بدل ما انك عم تتصفح الانترنت على الفاضي. ولكن في بعض الاحيان يبدو مشان تحقيق ذلك، تحقيق اهدافك، لازم انك تصبح شخص مختلف، شخص طموح وثابت وبيبذل مزيد من الجهد، لديه الانضباط وقوة الإرادة. من الممكن مثلك مثل الناس الثانية. حاول جاهدا انك تكون هيك نشيط، وممكن انك نجحت في ذلك، بس ولكن لفترة قصيرة من الزمن، حتى تلاقي نفسك رجعت على قديمك في النهاية، ويبدو انك فشلت هاي المرة كمان. ومع كل محاولة فشل تصبح اكثر احباطا وتنزعج من نفسك. اذا كنت تؤمن بالنجاح والصخب عبر او على الانترنت فهي مشكلتك انت المخطئ. طبعا اذا انت ما نجحت فمعناها انت اللي ما بدك تنجح، وسبب الفشل كله هو انت. ولكن التغيير هو في الواقع صعب، وكما هو الحال مع معظم الاشياء في الحياة. ولكن والنقطة المهمة انتبه، فهم الاشياء بيجعل الامور اسهل. ومن هون رح نبلش صح. الغابة، تخيل عقلك دماغك كغابة خصبة، وهي الغابة كثيفة كتير. الانتقال من خلال هي الغابة او اتخاذ قرار شيء ما، يعني فكرة او فعل ما فعليا، بيشبه التنقل عبر الغابة هي. المهم الامر هاد صعب وبيكلف طاقة، والدماغ بيكره صرف الطاقة. لذلك خلينا نوصل لخدعة. كل افعالك والسلوكيات تترك مسارات في غابة دماغك. لما بتبدأ بفعل شيء ما فانت هون في الغابة بتدوس على بعض النباتات، يعني بتقوم بفعل مسارات عبر الغابة هي، يعني بتقوم بفعل مسارات كبيرة بين النباتات وراك. وكل ما رحت ورجعت على نفس المسار أكثر، كل ما وضح المسار أكثر، أي أصبح أكثر وضوحا. أو فيك تقول كل ما عملت الشيء أكثر كل ما صار المسار أوضح. وهيك ومع مرور الوقت بيتحول إلى مسار سهل السير فيه، فلذلك بتسلكه كتير. وبعدها بيتحول إلى شارع، وكل ما تكرر تفعل الشيء مرارا وتكرارا لسنوات أطول بيتحول الشارع إلى طريق سريع. عبور هذا الشارع بيصبح مألوف ومريح. وكل ما زاد وضوح الطرق السريعة في عقلك أكثر كل ما اعتدت عليها وكان أسهل بالنسبة لك. لذلك نستمر في استخدام هذا المسار، مما يعني أنه نحن بنميل إلى فعل ما فعلناه دائما. وهذا هو السبب في أنه التغيير صعب، وخاصة كشخص بالغ. مثلا لما بدك تقطع غابة كبيرة وفيها أشجار كبيرة وقديمة وفي بيناتها شوارع كتير والطرق السريعة قائمة من قبل، لفهم بناء هاي الطرق السريعة نحتاج إلى التمييز بين شغلتين: الروتين والعادات، الأشياء اللي بتعملها. المهم الروتين هو سلسلة من الأجراءات والأفعال اللي بتقوم فيها بنفس الطريقة في كل مرة، لأنه اشتغلت من شانك بشكل جيد وأنت حبيتها. على سبيل المثال أعطيك نفس مكونات أكلتك المفضلة، رح تقوم تطبخها بطريقة معينة لأنك بتحب طعم النتيجة. أو قبل ما تروح على الفرشة تنام تضبط الساعة على 6:30 الصبح. تخيل الإجراءات الروتينية اللي بنفذها مخطط حكيم، بتكون بطيئة وتحليلية لأنه مسؤول عن التخطيط، الاستراتيجية والحسابات الذهنية. المخطط على الدراية بالمستقبل وبيفكر بعناية في نوع النتيجة اللي هو بده إياها في النهاية. بناء على ذلك هو بيختار الإجراءات لتحقيق نتائج محددة حتى لو كانت غير مريحة، مثل الحمام بعد ما تفيق الصبح. رح يتحول الروتين في النهاية ويصبح عادات، واللي رح تبدو أسهل بكتير بالنسبة لك، لأنه هي في الأساس عبارة عن سلسلة من الإجراءات اللي بيتم تنفيذها بدون التفكير فيها. أنت عملتها كتير من قبل لدرجة أنه عقلك بيعتبرها مجازية واستجابة رائعة لموقف ما. لهيك ممكن العادة تخليك تشعر وكأنك على الطيار الآلي، مالك مضطر في إقناع نفسك بفعل شيء ما، وهو أصلا بالنسبة لك عادة. اللي عليك هو بس أنك تعمل الفعل هاد، وكمان هيك بكل بساطة لأنه هو أصلا تلقائي. الشيء المهم في العادات أنه هي تتحرك عن طريق المحفزات وإشارة السياق اللي يمكن أنه تكون أشياء فردية أو موقف كامل، واللي بيعطي دماغك الإشارة لبدء سلوك معين والإجراء. عندك بالفعل كتير من الشغلات المهمة في حياتك. على سبيل المثال لما بتشوف موبايلك أول شيء بتعمله إلغاء قفل الشاشة، أو بتشغل البلوتوث مشان توصل تليفونك على السيارة وتسمع الأغاني اللي بتحبها، أو بتحب تشتري قهوتك الصبح قبل الشغل وبتشتري معها كعكة صغيرة مع أنه أنت مانك جوعان. أيوة شكرا عزيزي المشاهد. استنوا بس.
اكثر شيء بنلاقي هذا الفعل عند الاطفال، متهورين وبيستجيبوا لرغباتهم بسرعه، وهذا الشيء بيكون بناء على ما بيدور من حواليهم دون التفكير باي اهداف طويله المدى. بالنسبه للطفل الصغير المستقبل غير موجود وبيكره العمل الجاد، لهيك لما بيلاحظ اي شيء بيلهيه فبسرعه بيروح بياخذ هذا الطريق السهل اللي بيقوده داخل عقله الى نتيجه مجازيه ومألوفه. لاحظ اذا شربت قهوه الطفل كمان بيصير بده يشرب قهوه بس لانك عم تعمل هذا كل يوم الصبح. هذا الشعور، شعور المكافاه، هو ايضا الطريق اللي بدات فيه معظم عاداتك سيئه، لهيك تكرار هي الافعال وحتى لو كانت سيئه بالنسبه لك تتطلب مكافاه المشاعر المرتبطه بشيء ما او بفعل ما انك تكرره، وهيك تتولد عاده سيئه. بينما يبدو الطفل آلية دمار مدمجه صغيره، الى انه بنفس الوقت لا يقل اهميه على المخطط الحكيم اللي حكينا عنه، وهن في الواقع بيشتغلوا مع بعض في معظم الاوقات. انت بحاجه الى مخططك الحكيم للتفكير في الافكار الكبيره مثل المشاريع وعمل خاص فيك ودفع الضرائب، لكن تنفيذ مخططك الحكيم بفعل كل شيء بنفسك انت بيكلف كثير من الطاقه. الاستعانه بمصادر خارجيه للمهام العاديه والمتكرره في العادات بيسمح لعقلك اداره حياتك اليوميه بشكل اسهل، بينما تتعامل مع تحديات عقليه اكثر تعقيدا في نفس الوقت. لذلك اذا بدنا تغيير وادخال سلوك جديد في حياتنا واللي بامكاننا في الواقع استخدام اليات توفير الطاقه التاليه لتسهيل الامر، رح نركز على الاشياء الصغيره مو الكبيره. تحسين حياتك بشكل بسيط يعني بس شوي افضل بكثير من السعي وراء اهداف كبيره او الى تحقيق اهداف كبيره وعاليه وفي الاخير ما تقدر تغير او تحقق اي شيء، خاصه لان التغييرات الصغيره ممكن تعمل لك كثير على مدار الشهور والسنوات. ولكن كيف فينا نبني عاده ما نحن بدنا اياها؟ اذا بدك تخلي التغيير اسهل فاسهل طريقه ما هي اجبار نفسك بقوه الاراده، ولكن باقناع عقلك بانه الامر هذا ما له بهي الاهميه، من خلال انشاء اجراءات جديده ثم تحويلها الى عادات. يعني يقوم مخططك الممتاز ببناء هذا المسار بالاول ثم بدء العمل بدون عناء، وفيك تاخذ اي حدا للمساعده. خلينا نقول مثلا انه انت بدك تتمرن مشان يصير عندك عضلات اكثر واضخم، او انت بدك تتمرني مشان تصيري اكثر لياقه. المهم الهدف هون هو رياضه، نصير أكثر لياقة. هذا الهدف مشترك وشائع جدا. أول شيء يجب فعله هو تقسيم هذا الهدف الغامض إلى أجزاء صغيرة، وهي الأجزاء تكون واضحة ومنفصلة، لأن الفكرة هي نفسها جعل الأجزاء نفسها سهلة قدر الإمكان، صغيرة جدا بحيث ممكن إدارتها ومحددة جدا. ببساطة ما تكون مضطر بالتفكير فيها كثير. على سبيل المثال ممكن يكون عمل يمكن السيطرة عليه، تعود حالك أنك تعمل كل يوم الصبح 10 ضغطات تمرين سادس، وكمان أنك تبدأ بمحاولة إنشاء روتين لكن يكون بيتضمن بالفعل محفزات واضحة ممكن انك ترجع لها لاحقا. وتذكر انه المحفزات نفسها ما لها اكثر من اشارة تربطك بالاجزاء، ممكن تكون مؤشرات بصرية مثل رؤية شيء معين، مثلا ملابس التدريب. هذا بس البروتين تبعي مشان اروح على النادي بعد الحلقة، او وقت معين من اليوم، او مكان معين مثل حديقه قريبه من بيتك او اي بارك، او شيء الاحسن من هدول كلياتهم مجتمع من هذا النوع، انك تكون مشترك بنادي وعندك رفقات بحيث انك تروح وتلاقي ناس عم تتدرب مثلك جديده وقديمه. ومن هذا الحكي الشيء المهم هو انك تبدا دائما في تنفيذ عملك بسياق معين، ممكن تشبهه بالضغط على الزر ويكون البدايه، وهذا بدوره سيؤدي في النهايه الى بدء الاجراء تلقائيا. لذلك لتاسيس عاده مثل تمرين منزلي مع 10 ضغطات مشان تبدا ممارستها دائما مواعيد التمرين الخاصة فيك، بمعداتك وملابسك التدريب الخاصة فيك، في نفس المكان والزمان، بمكان اللي بتتدرب فيه كل مرة الساعة 8 الصبح مثلا، وهيك رح يكون عندك الدافع والعمل. كل ما عليك هو التكرار بانتظام وبشكل مثالي مثل ما خططت كل يوم. إذا وصلت على هذا النمط ومشيت فيه رح يتغير تلقائيا من روتين إلى عادة، يعني من ممر إلى طريق سريع. لا تفهم الموضوع خطأ، رح يضل تمرين الضغط يستهلك الطاقة أثناء وقت التدريب، ولكن قرار القيام فيه ما رح يكون عمل روتيني إلى حد كبير، ورح يشبه ويكون إلى حد كبير جزء عادي من يومك، في حين أن هذا الكلام بسيط إلى أن مانه بالأمر السهل. عزيزي المشاهد، هناك الكثير من الأشياء اللي أنت بدك تحولها إلى عادات لكن ما بتقدم لك كثير من الإشباع الفوري، مثل إضاعة الوقت على الإنترنت ممتع ومسلي. لذلك لتجعل عملك الجديد أو اللي أنت بدك إياه يصير أسهل بأنك تكرره وتزيد فيه، حاول تخليه كمان ممتع، مو بالضرورة بمكافأة نفسك بعد ما عملته مثل ما بيقولوا كلهم مثل ما أنه شائع يعني، ولكن عن طريق اتخاذ الإجراءات اللي بتخلي السلوك نفسه أكثر إمتاعا، مثل استماعك للأغاني المفضلة عندك أثناء ممارسة الرياضة، أو سماع لأشخاص بيقولوا عبارات محفزة بشكل معين أنت بتحبه، أو أشخاص معروفين على مستوى العالم. أنت بحاجة فقط لمعرفة اللي بيناسبك أنت. من حيث المبدأ فيك تقول إنه هذا كل شيء بسيط مثل معظم الأشياء اللي يمكنك القيام فيها لتحسين حياتك. الولد الصغير بيحتاج لوقت لتعلم قيادة الدراجة الهوائية،
يعني البسكليت وتصير عادة عنده. هذا بيعتمد على السلوك اللي هو بده يتعود عليه ونوع الشخص اللي انت عليه ومستويات التوتر عندك والعديد من الاشياء الثانية. المهم واللي بيهمك انت بالذات، الامر بيستغرق ما بين ال 15 الى 250 يوم حتى تبدا عندك عادة تلقائية جديدة. ما رح تعرف كم من الوقت بده يستغرق الامر بالنسبة لك. البداية هي الجزء الاسهل، وخاصة في الاسبوع الاول او الاسبوعين الاوليين. الاستمرار بالقيام بذلك كل يوم هو بيعتبر الجزء الاصعب، ولكن الامر بيصير اسهل مع الاستمرار. للاسف ما في حل سحري للتغيير، ولكن علماء العادات بيقولوا فيك القيام به مهما كان سنك صغير او كبير. حتى لو انتهى فيك الامر بالقيام باشياء جديدة فلا يزال ذلك ناجحا. انك تكون اكثر صحة افضل بمليون مرة من عدم الرضا وعدم تغيير اي شيء. في النهاية التغيير وجهة وليس اتجاه. وهلا بعد ما قدمت لك بعض التعليمات والتحفيز لازم تعرف انك انت مانك بحاجة تشتري اي شيء للعمل على نفسك. بعد قولي لهذا الكلام، نحن انا وانت منكافح للتغيير مثل اي شخص اخر. المهم انك تترك الانانية وتشترك بالقناة وتحط لنا لايك وتشارك رابط الفيديوهات مع رفقاتك اللي بدهم يبنوا عادة جديدة ويتغيروا ويصيروا بشر افضل. انا هلا صار لازم روح لانه رح يبلش موعد التدريب عندي. يا سلام، يلا باي باي. لا صعيب من هون خربطت. طفي الكاميرا قبل ما اروح.